في موضوع آخر، أطلق مغني الراب الجزائري ديدين كانون كليب أغنيته الجديدة التي حملت عنوان أطلانتس أو المدينة المفقودة، وصور الكليب بمناطق مختلفة بدولة الإمارات وتحديدا بإمارة دبي، كما تعامل في الكليب مع أحد أكبر الشركات المنتجة للموسيقى بالعالم. التغطية لعبد الرحيم بونمري. اطلانتيس هذا سي لو كليب كنا تورني في دبي، يعني ديجا ديدين كانون سيز تورنا ديجا ان كليب اسمه عيشه لا فيل في 2018، وين الى ريكولتي بريس دو 50 مليون دو في يوتيوب، يا سي ان غران سوكسي. دونك اون ايسي دو رونوفلي سا، درنا حاجه نسي نقولوا ما خير. لا شونسون هذه اطلانتيس حب يقول حاجه مفقوده، يقول لك اطلانتيس اللي اسمها اطلانتيس يحوس على اطلانتيس يفهم بلي حاجه مفقوده، حاجه اللي ما فيهاش روبلاي، ماشي حاجه اللي عاودوها الناس ولا خدموا عليها، حاجه فري فري جزائريه، وان شاء الله مزيد من النجاح. وراح تبريزونتي الالبوم ديالي اللي اسمه اطلانتيس. ديدين هو يمثل الشعب الجزائري دون ان سونس لا جوناس، كان بزاف واحد يقول الحقيقه ماناش عايشين شغل، كان دي في كي سون لا تاع لا جوناس، واحد ما يخبيهمش اكسيتيرا. Il a réussi parce que Gawash Ash, Gal Passé Théo. Pour nous, c'était un choix évident parce que la cible Théo Rahena Tibafé, les jeunes en Barra, comme tu vois, même si nous faisons Barra, etc. Ou le clip Atlantis, Mazou Mawid.